السلام عليكم، bienvenue dans ma chaîne ام المطبخ. Aujourd'hui حبيت نشارك معكم la vidéo هذه تاع les sandwichs. كم رانا في سخانه نحبوا كاع نديرو les sandwichs، mais يجيو rapides وسهلين ويجيو بنان. Directement نروحو les ingrédients. نسحق الخبز هذا الخبز هذا demi-cuisson. Je prends طبعا نشوفو لي يكفوني les ingrédients: شوية تاع زيت الزيتون، الملح، شوية تاع هذا l'épice magique تاعي le piquant، la crème liquide، شوية تاع البصل وطوماطيش، boîte تاع ال thon، de préférence تكون تاع الماء، و une quantité تاع ال fromage. Donc directement كيفاش ندير؟ ناخذ ال fromage نتاعي هكذا، ندير عليه la crème هذه، la crème liquide. Donc نسيي mélanger la crème هذه مع le fromage هكذا، نخليه هكذا شوية يشرب و je laisse de côté. ومن بعد نروح نجي لهنايا، هذا نخليه هنا، هنا ندير عليه شوية تاع الملح، ندير عليه شوية تاع زيت الزيتون ون mélanger. Voilà. C'est un sandwich سهلين, ils sont pas compliqués, ويجيو بنان. Je prends le pain تاعي demi-cuisson هذا، نحلو هكذا هكذا هكذا. Donc نبدا ندير هنايا، ندير la tomate، نسيي نعمرو bien، ندير وحده صغيرة هنايا، ندير هذا البصل. اللي يحب ياكل البصل، اللي ما يحبوش ما يديروش، comme انايا ناكلوه نحبوه. Donc ندير عليه هكذا شوية تاع l'épice magique هذا، اللي ياكل الحار bien sûr، حنايا ناكلو الحار. OK، دوكا نجي ندير le thon نتاعي. Je prends هكذا باش نفتتو مليح. Je préfère aussi يجي هذاك تاع الماء ولا لقيتو باش ما يجيش trop calorique. هنايا نجي نكملو بال fromage. Ce sont des sandwichs bien سهلين، ما يطلبوش بزاف في الوقت. Voilà، نجيب une plaque نديرو في الداخل. Donc voilà، دوكا نجيب ال fromage اللي عندك شيدر ولا، voilà نعمرو هكذا، نديرو هكذا. Je prends une plaque، voilà نديرو داخل هكذا une plaque وندخلو ال four. Donc نزيد le deuxième ونوريكم كيفاش يجيو. Donc نزيد لكم un autre sandwich باش تفهموا مليح. قلت لكم je prends le pain هذا demi-cuisson، نحلوه هكذايا، ندير عليه la tomate، نزيد عليه البصل، نزيد عليه شوية تاع الحر، ونزيد le thon. Bien sûr كي تجيو ديرو تخدمو بيديكم il faut bien laver les mains. ندير عليه هكذا le thon، ندير عليه شوية تاع la crème. Parce que la crème هذا الفرماج هذا اللي كاين فيه la crème يجي on dirait la colle. نجيب الفرماج ديالي نديرو الفوق. Donc je pense que فهمتو le principe تاع le sandwich هذا. وناخدو نديرو dans une plaque هنايا. نكمل les quatre sandwichs نتاعي. Donc voilà هاوليك les sandwichs نتاعي، درت 5 ماشي 4، زدت 1. Donc انايا نروح ندخلو ال four pendant 7-8 minutes، نعس فيهم باش juste يوليو هكذا هادو dorés، يطيبوا شوية، ونوريها لكم كيفاش يجي. نشعلو 180 درجه ونعس فيه. Donc à tout à l'heure. Donc voilà هاولي كيفاش جاو les sandwichs نتاعي. نوريكم برك، نحلكم هكذا واحد دقيقة برك، نحلكم هكذا juste برك باش نوريهم لكم. Croustillant كيفاش طابو، كيفاش جاو très très bien مع هذاك الفرماج. Surtout هذاك مع الحار، وثاني البصل هذاك بودي با les goûts تاعهم. Donc j'espère فهمتوا le principe تاع les sandwichs هادو. ساهلين، يديهم واحد البحر كي يخرج هكذا يعني pour un pique-nique تاني مليح. Donc ما عليا نقول لكم الى la prochaine vidéo ان شاء الله. Abonnez في la chaîne ديالي باش يوصلكم الجديد. عليه merci، au revoir.